مع سيدنا محمد رسول الله. خوتي العزاز، شوفوا الدلاك كيف مغطي بالقرب. شوفوا شوفوا الخيط، شوف الدلاك كيف مغطي بالقرب. طاب 31 وعلى يعني كما هك. هذا نداء لوزير الفلاحه، وزير الصحه. شوف الدلاع كيف مغطي بالقرب. عشينا نغطيه في الدلاع بالقرب. شفنا التوانسة كيف يغطيو في الدلاع بالقرب، عاد نغطيو فيه. شوف الدلاع درنا له les analyses، الماء درنا له les analyses. مرحبا بكل تاجر، مرحبا بكل واحد خدام. شوف دلاع، شوف تلقى فيها ال ticket، بعد تلقى فيها ال ticket. شو ال ticket فيسا؟ هاو ticket، ticket نجيب مسلم. هاي شيك نجيب مسلم. ها نا ها شوف ticket، هاو ticket. شوف الدلاع في خير تاع ربي سبحانه. شوف نعت لهم، شوف ها بالعريس، ها حي الدلاع، ها هاو الدلاع. عندنا بارا وعندنا الكحله دي. ها شوف الدلاع، ها شوف الدلاع. ما عاد فيه. هرا شد الدلاع، هرا شد الدلاع، هرا شد الدلاع، هرا هرا شد الدلاع، هرا شد الدلاع. هات لي ناكل، هات. ها كول. هات لي ناكل، هات ها. احنا وقد نخدموا بدراعنا خويا شافعي، احنا وقد نخدموا بدراعنا. ما عطتنا الدولة ارض، ما عطتنا هنجري، ما عطتنا كلش من جيبنا، كلش من جيبنا. هذا نداء لكل تاجر، كل واحد يصابطي في البلاد. لكن انت قد تصابطي في البلاد على الانتاج. هذا انتاج تاعنا 100%، انتاج تاعنا قد يتصدر لبلدان واحدة اخرى، قد يروح لبلدان واحدة اخرى والبلدان قد تشكر فيها. تجي انت حاب تكسر بلادك. احنا دا تعبوا عليه الشهداء التراب هذا، وحنا الاجيال كالاشجار، اجيال طالعين اللي قد نخدموا في البلاد. ما طلبناش من الدولة تدعمنا، احنا قد نخدموا رواحنا، كلش رواحنا. كل دلاعكم. هاكل كل. في الدلاع مغطي بالقرط، شوف دور منه. شوف في الدلاع مغطي بالقرط، شوف شوف الدلاع مغطي بالقرط. شوف يا عمي، يحاربوا في المنتوج الوطني. شوف شوف من اخر البلاد، شوف في الدلاع، شوف. احنا نحاربوا في الطبيعه، هما يحاربوا في المنتوج. اروح شوف خير، اروح شوف خير، اروح شوف خير. اركب بطارة. احنا نحاربوا في الطبيعة وهم يحاربوا في المنتوج الوطني. يعلموا بها بلي احنا نحاربوا في الطبيعة وهم يحاربوا في المنتوج الوطني. هذه حاجة واضحة واضحة خوتي. مش انسان كي يحب يخدم ويحب يقدم، انتم تحبوا تصبوطيوه. احنا الزواج مش مزوزين، ام صواردك كلهم طيشين هنا. ربي يقدر الخير. اشوف انا هذه صور تاع العرس تاع كاميكاز لحم في البحيرة. شوف سلعة، شوف سلعة. شد انت، شوف شد الله، شد الله. شو السكن؟ شد الله. شوف شوف الحي السكينة. شد الله. شوف الخير تاع ربي. راه شد الله. شوف شوف. شد الله. شوف سلعة. شد الله، شد الله، ربي يبارك. شد الله. ماكله وسكر. ربي يسلك وحالنا برك. هذه واحد 8 هكتارات ومن هنا 30 هكتار. ربي يسلك وحالنا برك. مرحبا بكل تاجر. غدا نبداو ان شاء الله. عندنا الورقة ال certificat الطبيب، عندنا كلش. مرحبا بكل تاجر. اسعار ارض ارض، خلي الناس تاكل وخلي الناس تخدم. والدلاع تاع الكعبة تاع النص ما بقاش، ما بقاش دلاع من 8 الصباح ل 12 النهار ومحلول النص ما كانش. تلقى كعبه شراها، تلقى الدلاع اخر وندير لكم اسمه. والاسعار هي ارض ارض ارض. الدلاع برا يوصل به التاجر لازم الاخر تاعو 4.5 4000، يبيعوا التاجر للمواطن. مش احنا نبيعوا سلعتنا بلاش وانت تروح تحط دلاع ب 7000 او ياسر على الناس كيما هكا. ياسر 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 على الناس. مرحبا لكل تجار غدوه. ب 2000. مرحبا كل تجار الكل، مرحبا بكم غدوه، مرحبا بكم الكل. والنص ما بقاش يا خوتي، تبيعوا بالنص نهار كامل في هذه حاجة توصل للمواطن. النص هذاك حل على 8 الصباح للوحدة النهار بتجي تشريها انت، بعدك تحكم بسيكاسيون في كرشي تقول له حكمني المرض. احنا عندنا احنا حتى كون طيشوا 12 نهار ما يصرى لك والو، مش حتمرض. بصح لا، احنا نهربوا خلاص، نهربوا خلاص من الخطر. مرحبا بالجميع، مرحبا بالناس الكل. غدوه ولا نبدا.